السلام عليكم. اليوم غادي نشوفو الطريقة كيفاش ممكن أننا ناخدو الكونفوكاسيون ديالنا ديال كونكور الميديسين بالنسبة للطلبة لي تقبلو في هاد الكونكور. إذا كتذكير فالسكان هو 12 كيف ما شرنا لذلك في فيديوهات سابقة. إذا كندخلو للموقع الإلكتروني يعني كونكور med.ma بلاتفورم، غادي نلقاو واش باك ماروكان ولا باك إترونجي. إذا مشينا باك ماروكان ندخلو كود مسار ديالنا et la date de naissance وغنديرو l'identification. غادي نديرو l'identification غادي يعطينا الريزولتا ديال بري سيليكسيون. إذا كنا مقبولين غيقولك فيليسيتاسيون لو نوم ديالك، ثم غتلقى المعلومات ديالك هنايا، كود مسار، سونتر ديكزامان، نيميرو دو كونفوكاسيون، التليفون ديال السونتر و لادريس ديال ليكزامان. إذا كنمشيو كنضغطو على تيليشارجي فوتر كونفوكاسيون. من بعد ما كنديرو تيليشارجمون ديال الكونفوكاسيون ديالنا كتجينا يعني هنايا معلومات ديالنا نقراوها هنا كاملة. إذا الكونفوكاسيون لو 5 أوت كاين الامتحان على الساعة 9 صباحا، كاين لو نوم ديالنا، كاين لا دات نيسونس، كود مسار، البطاقة الوطنية، كاين السونتر ديال الكونكور يعني نيميرو دو بلاص ديالنا، ثم لادريس ديال السونتر. إذا هذا لو ليو ديال الكونكور. إذا هنا نلقاو لو نيميرو دو تليفون ديال لو سونتر ديالنا. هنا كيعطيونا دي كونسين اللي هما مهمين خصنا نردو ليهم البال. إذا كاين الكونديدا خصو يجي ساعة قبل ليبروف، يعني 8 خصو يكون تمايا في السونتر ديال الكونكور. وي يكون معاه البطاقة الوطنية وتكون معاه لابري يعني الكونفوكاسيون ديالو يكونوا معاه. يجي معاه ستيلو دو كولور نوار ولا بلو، لأن غادي يكون أو كريون أو غوم سون اوتوريزي. علاش؟ لأن ممكن أنه يدير بالكريون حتى يتأكد من الجواب يمسح ويعاود يعمل الستيلو. من بعد لو كونكور كيكون كومبوزي من يعني 4 إبروف، يعني فيهم كيو سي ام كيستيون شوا مولتيبل، ديوغي توتال ديال 3 ديال السوايع. فالبرنامج كالآتي: كاين سيونس دو لا في اي دو لا تير من الكاستيون أ حتى الكاستيون 20، فيزيك من الكاستيون 21 حتى الكاستيون 40، شيمي من الكاستيون 41 حتى 60، والرياضيات من 61 حتى 80. إذا هادو هما لي زيبروف هكا غادي يكونو. chaque question comporte une seule réponse juste. Les questions seront notées selon une pondération de 1 à 3. Les questions sont notées selon une pondération de 1 à 3 بما أنه QCM، c'est-à-dire بأن الجواب الصحيح يكون عليه 3 نقاط، الجواب الخاطئ يكون عليه نقطة، وما كاينش جواب يكون عليه 2 ديال النقط. تكون هذا هو يعني هكا كيكون QCM. فكنحاولو أن الجواب الصحيح نعطيوه ماكس، الجواب نيجاتيف كنعطيوه المين، والجواب اللي كيكون عندنا يعني با د ريبونس كتاخد 2. فوالا دونك هذا هو اللي غادي يكون هنا في هاد لو QCM. candidat disposera d'une seule fiche de réponse individuelle et nominative، c'est-à-dire بأن يجي فيها لو نون ديالو et البرينون مكتوبين فيها، يعني و لي ريفيرونس ديالو كاملين تمايا. cette fiche est unique ne pourra en aucun cas être changée، ما غاديش تبدل. لهذا خص الواحد يرد البال ملي يكون كيصيب الامتحان ديالو يحاول ما أمكن أنه ما يخسرهاش، لأن غادي يكون يعني فيش وحدة. les instructions d'autres instructions اللي كاينين يعني الكونكور bien sûr l'accès individuel ديال الكانديدا، tout matériel format papier informatique ou électronique GSM calculatrice sont strictement interdits. إذن هادو هما هنايا كتشوفو من هنا الكالكولاتريس GSM، إذن أي حاجة interdit. les cartables et sacs doivent être déposés devant la salle d'examen avant le démarrage ديال الكونكور، خص كان يتحطو. les énoncés seront distribués au début des épreuves.
Les épreuves, une fois les épreuves commencées, aucun sorti de la salle n'est autorisé. الواحد إلا بغا يمشي للطواليت إلا بغا شي حاجة فيحاول ما أمكن يعملها في ديك البيريود اللي قبل. Tout candidat se présentant après l'annonce du sujet d'examen ne sera pas admis. يعني ما يمكنليش الواحد جا متأخر ما عندوش الحق أنه يولج القاعة. أوكي، يعني باش يدوز لو كونكور ne sera pas admis à concourir. Aucune communication et aucun prêt de matériel n'est autorisé entre les candidats. يعني ما كاينش يعطيني ستيلو إلى آخره كاملة. ملي تسالي le candidat doit signer la feuille de présence à la rentrée de la salle d'examen et après la remise. إذا من الدخلة والخرجة خص الواحد يسني البريزونس ديالو. و toute tentative de fraude sera sanctionnée selon la loi en vigueur. يعني الواحد اللي عادي يكون فخوض راه غادي يكون عنده حالة غش وبالتالي غادي يتحرم من هاد الامتحان. إذن فوالا لي ريزولتا غيكونو نورمالمون لو 7 أوت، تا هما يكونو في بلاتفورم و100% غادي يكونو بنفس الطريقة ديال اللي شفنا كيفاش كنديرو الكونفوكاسيون. يعني من تما غادي نعاودو ندخلو وغادي يعطينا واش نجحنا ولا منجحناش. إذا نتمنى هاد الفيديو يكون فادكم شوية ونتمنى لكم حظ موفق في هاد الامتحان وهاد الاختبار، وإلى اللقاء في فيديو آخر إن شاء الله.